على مركز تاهيل. مركز هسه. على مركز تاهيل. هسه هذا نبشرهم، نقول لهم هذا هو، يهلهلون. ايه، لا لا، صدق كذبايه، بس اريد الولد. احنا نشكرك أستاذ. مجاز لو موجود. نشكرك. مجاز هو يومين نشكرك يلتحق. جزيل الشكر. من يلتحق خلي يجيني القيادة. انا بس كون نشوف وجوههم شلون يبتسمون وفرحانين. لا لا، حاضر استاذ، بالعكس. الله يوفقك ان شاء الله. العريف احمد حسن شكوش، كتيبة صواريخ باسيا الاولى، اللواء الاول، قيادة دفاع جوي، سيدي. شلونك؟ تعال. السلام عليكم. دوري شلونك؟ شلونك؟ الله يسلمك سيدي، الله يحفظك سيدي. انت ليش ما جيت ما رجعت من الاول؟ ما عندك هيك مشكلة وعندك موضوع عائلتك الشكل. كان من الاول جيت قلت يابا انا محتاج هيك وهيك، حاضرين ما راح نقصر. والله ما ولا اظن يعني السيد الراجح ما قصر، يعني الرجال ما قدمنا له الطلب مالك، راح حالتك انقلت، يعني لازم نوافق على امر نقلك، صدر امر نقلك ان شاء الله خلال ايام يجيك. انت قلت شوف اجازتك تجي، شوف اجازتك شهر. الله يجزيك التحقق. انا من حاضرك. لا لا، هسه شو التحقق اليوم؟ اليوم. شو بدك وجبتك؟ وجبتي عقب صار 7 ايام، بس من اعطيتني اجازه قبل 7 ايام بقيت بالبيت، خلصنا 7 ايام يوم واجازه 10 ايام بين ما يوصل كتاب نقله، ومن يوصل كتاب نقله صدر امر نقله ويسوي براءة منه وخليه يروح حتى يلتهي بعائلته ويحل لهم اخوته. واتمنى لهم الشفاء. ذولا اخوتك واخواتك ذولا يعني من الله يعني يا إيه. صارت حادثه يعني. لا سيدي، من الله. من الله كلهم هيك؟ ايه، من هو من صاروا اول بداية طلعوا هيك. سبحان الله. والله. المهم نسال الله ان يشافيهم. الله يسلمك. واي شيء تحتاج اليه دائما. الله يحفظك سيدي. ماشي. الله يديمك لنا ظهور ويديمك لجنوده بحق امير المؤمنين. بارك فيك، الله يحفظك ان الله شاء الله. يسلمك سيدي، الله يطول عمرك. والله سيدي سبحانه عز وجل رب العالمين مخليكم سبب لنا، سبب للفقراء، مثل انت وامثالك ومثل الاستاذ المحترم استاذ حيدر الاعلامي. ندعي الله وامير المؤمنين يوفقكم ويستر عليكم المخافه الدنيا. ان شاء الله يا ابني اللي لأن نقدر عليه أنت ما نقصر. سيدي انقذت عائلة، يعني شردة اوصفها لك، شردة احكي. اتمنى تشوفها بعينك وتشوف حالها. لا شفتهم انا. اكثر مما احكي لك. انا حقيقة من شفت التصوير تفاجأت، انا ما كنت اتصور الوضعية هالشكل عندك بالبيت، يعني الكل ما يشوفون وكل ضريرين وذولا كلهم يعني احتياجاتهم خاصة، بس انت المعيد لهم، ما عندك احد. بس انا استغربت انه انت ما جاي طالب مقابله سابقا، استغربت انه ما جاي طارح مشكلتك سابقا. فعموما ملحوقه، الامر ان شاء الله صادر، وانت ارجع هسه يم عائلتك هاي 10 ايام، بال 10 ايام اكيد يوصل امر النقل، لانه السيد رئيس اركان الجيش الرجل قدر الظروف وصدر امرك، فان شاء الله بس يجي الامر احنا نعطيك كتاب انفكاكك وتروح وتدلل. احنا الله يسلمك سيدي، الله يوفقك سيدي. بارك فيك. الله يسلمك سيدي. واجازه 10 ايام ماشي؟ ألف شكر. خليه يروح ومن يجي كتاب نقله سوي لك كتاب انفكاك وسوي براءة ذمه وتوكل. الله. ما محتاج شيء وليدي. بعد قلبي سيدي. يا طيب. الله بالسلامة. بعد قلبي. مرحبا، حياك الله. الله يسعدك، الله يحفظك.